ازاي لاعب كان مستوى ثابت فجأة يتحول لواحد كل شوية في مشكلة؟ هل الموضوع بدأ من إصابته ولا بعد ما زيزو دخل الصورة في الأهلي؟ ولا الحقيقة إن في تدليل زيادة خلاه يحس إن مفيش حساب؟ لاعب مسافرش مع الفريق والعقاب كان ضعيف، ووكيل أعماله بيتعامل مع النادي رغم النادي رفضه أصلا. احنا بنتكلم عن إيه هنا بالظبط؟ بص، خليني أقول لك الأول. أنا كواحد زملكاوي، إمام عاشور كان من أكتر اللعيبة اللي أنا كنت بحبها جدا، بس مش عشان هو لعيب كويس بس، عشان هو كان شبهنا احنا كمشجعين. العصبية، الحماس، الغضب، فكرة انك تبقى داخل الماتش كأنك هتموت فيه، دي كانت حاجة انا بشوفها فيه دايما. كان بيموت نفسه. امام عاشور ما كانش لاعب عادي خالص، يعني مش اللاعب رقم 10 التقليدي اللي واقف مستني الكورة وخلاص، ولا هو لاعب بيستلم ويسلم ويختفي. لا، ده كان لاعب تحطه في اي حتة في الملعب هتلاقيه بيجري، بيضغط، بيشوط، بيعمل كل حاجة. لاعب كنت ممكن تلعبه في اي مركز في الملعب، هتلعبه ديفندر هيقدم معاك، هتلعبه 8 هيقدم معاك، هتلعبه 10 هيقدم معاك، يلعب جناح ويلعب باك يمين كمان، ما كانش عنده اي مشكلة. ودي كانت ميزة كبيرة جدا فيه، انك في الماتشات الكبيرة كنت دايما حاسس ان هو هيظهر. فاكر ليه ماتشات كتيرة جدا في الدوري اللي خدناه في الموسم بتاع الثنائية اللي خدنا فيه الدوري والكاس، كان دايما له بصمة، يا اما جون يا اما تسديدة يا اما لقطة تقلب الماتش. وده خلى العلاقة بينه وبين الجمهور تبقى علاقة مختلفة، مش مجرد لاعب، ده واحد مننا. بعد كده بقى بدأت الرحلة الغريبة شوية، تجربة أوروبا اللي بصراحة ما كملتش. وده طبيعي، مش كل لاعب بيكمل بره ولا بيعرف يتعود على الأجواء بتاعت بره. بس الفكرة كانت في الرجوع. كلنا كنا متوقعين إنه هيرجع الزمالك، وبالفعل هو رجع واتدرب في الزمالك في وقت كان لسه عقده مع ميتلاند شغال، على أمل إن الزمالك هيخلصه. بس الزمالك أوريدي كان استلم ال3 مليون دولار اللي باعوا بيه، فما ينفعش أنا أبيعك ب3 مليون وأرجع تاني أشتريك بعدها بكام شهر بنفس المبلغ اللي أنا أوريدي اتصرفت فيه. وخصوصا الكلام اللي طلع ان امام عاشور كان عايز يرجع اصلا، بس برضه الواقع بيقول ان في فلوس، في حسابات، والزمالك مش هيقدر يدفع الرقم ده تاني. لحد هنا الموضوع منطقي، لكن اللي مش منطقي هو اللي حصل بعد كده. امام عاشور في الاهلي، ودي كانت صدمه، بجد صدمه، لان في لعيبه ممكن تتقبلها بس امام لا، تحديدا هو صعب قوي. بس خلينا نبص للموضوع من ناحيه تانية. الاهلي نادي بيحب يكسب، مش مهم مين، المهم النتيجه. فشاف ان امام عاشور لاعب يقدر يكسبه ماتشات، فضمه معاه. ومع الوقت بدأ يثبت ده فعلا، اهداف، لقطات حاسمه، بقى اللاعب اللي ممكن يطلعك من ولا حاجه بحاجه. وهنا بقى حصل التحول، جمهور حبه، الاداره وثقت فيه، واللاعب بدأ يحس انه مهم جدا، يمكن اكتر من اللازم. وهنا بقى المشكله الحقيقيه، لما لاعب يحس ان هو مضمون، ان مهما عمل هيلعب، طبيعي جدا ان طريقه تفكيره تتغير. بدأنا نشوف تصرفات، شويه مشاكل، شويه اعتراضات، وحاجات كده تحس ان هو مش مركز 100% في الكوره بس. وبعدين دخل عامل تاني في القصه، زيزو. لما لاعب كبير زي زيزو يبقى موجود، طبيعي يبقى فيه مقارنه، مين النجم الاول، مين الاهم. وهنا بقى الموضوع ممكن يدخل في حته تانية خالص، حته اثبات الذات زياده عن اللزوم. ودي بقى النقطه اللي انا شايفها مهمه جدا. زمان كان في لاعب فنان مهاري مش بيجري كتير بس يلمس الكوره يغير الماتش. النهارده الكوره اتغيرت، بقيت محتاجه التزام، ضغط، جري، تكتيك. امام عاشور كان عنده الاتنين، بس لما بدأ يفقد جزء الالتزام بقى في مشكله. في الاخر انا شايف ان المشكله مش في امام عاشور كلاعب، لان امكانياته موجوده، لكن المشكله في التقدير الزياده. لما لاعب يتحط في مكان اكبر من ان هو مستعد ليه، ده مش بيساعده، بالعكس ممكن يبوظه. امام عاشور مثال واضح على كده. لاعب كان ممكن يبقى ثابت اكتر، لكن دلوقتي كل شويه طالع نازل. فالسؤال بقى، هل دي مجرد فتره وهتعدي، ولا دي بدايه مشكله اكبر؟